Bon, la dernière séance, كنا شفنا tout ce qui est en relation avec le coût complet. Donc, هضرنا un petit peu على le coût complet, هضرنا على coût d'achat ou l'inventaire, le coût de production, l'inventaire, وهضرنا على le coût de revient. Donc, دابا نحاولوا ما أمكن avancer شوية ونشوفوا la deuxième partie اللي كيتريتيها monsieur أكريش وبيان سور حتى monsieur الويداني كيديروها في الكور ديالهم وكيقدروا يسولوكم عليها في ليكري ولا حتى في لورال. اول حاجه بعدا نتمنى تكونوا شفتوا لا فيديو وشفتوا وخدمتوا لي زيكزارسيس اللي كاينين في هذا البوليكوب. نتوما راه ديجا قريتوا الكونتا اناليتيك دونك راه ديجا عندكم اون بيتيت انفورماسيون على هذا لو كونسيبت. سينو راه تبارك الله اليوتيوب راه عامر بالاكسبليكاسيون، كاينين اساتذه اكفاء اللي كيشرحوا هذا لو كونسيبت. دابا على بركه الله نبداو ب دوزيام بارتي اللي هي لو كو فاريابل. بون هاد لو كو فاريابل اسمحوا لي واحد الدقيقه خافاكم. دونك هاد لا ميثود ديال كو فاريابل كتحاول ما امكن انها تبازي على لي دو نوسيون ou la distinction entre les charges variables et les charges fixes. Donc هنا الا خدينا la différence entre les deux حيت ديما هاد لا كيسيون راه كيسولوا عليه في لورال كتجلس كيقول لك شنو هو لا ديفيرونس بين شارج فاريابل و شارج فيكس. بون تقدر تقول ليه باللي charge variable varie en fonction de l'activité. يعني كيتغير مع le niveau de l'activité de l'entreprise. Et prenons un exemple. مثلا عندي انا لي frais de transport. supposons que واحد l'entreprise مثلا كدير واحد aller retour وكتخلص في الترونسبور في واحد لا كوموند 200 درهم par exemple. دونك الا درنا كوموند اخرى غنخلصوا 200 درهم اخرى يعني غتولي 400. درنا 3 كوموند غتولي 600 ainsi de suite. يعني les charges variables varient en fonction et au niveau de l'activité. D'accord? Donc, comme vous fait la définition, ce sont des charges liées au fonctionnement de l'entreprise. Leur évolution dépend du volume de l'activité. C'est-à-dire là, l'activité, ça كتذكرها لي علاش؟ لأن النشاط de l'entreprise إلا كانت كتخدم بزاف راه غتخلص بزاف، ما كانتش كتخدم راه ما غتخلص والو. Contre les charges fixes, مالهم؟ Ce sont des charges fixes quel que soit le niveau de l'activité. Et prenons un exemple, مثلا les frais de loyer. مثلا انت كتخلص الكرا، مثلا عندك الوي ديال واحد اونتروبو باغ اكزومبل كتخلص واحد 10000 ولا 5000 مثلا. دونك انت كتخلص في الكرا 5000 درهم، سواء خدمتي ولا ما خدمتي غتخلص 5000 درهم. داكوغ. بحال مثلا دابا كاينه واحد لا سوسيتي اللي كدير لا برودكسيون ديال 1000 ارتيكل، دونك هي كتصاوب 1000 ارتيكل في هذاك الديبو، دونك غادي تخلص 5000 درهم في الكرا. الا صاوبات 1500 ارتيكل راه غتخلص 5000 درهم ديال الكرا. الا صاوبات حتى 3000 ارتيكل راه لو ميم مونطون غتخلص. هو اللي كنسميوه لا شارج ليي à la structure de l'entreprise كيتسمى حتى charge de structure. Donc les charges fixes sont liées à l'existence de l'entreprise dans le cadre d'une capacité de production déterminée. Ces charges sont fixes qui ne varient pas avec le volume d'activité. كما كتلاحظوا هنا راه قال لك هاد لا شارج هذا كيمشي مع لا كاباسيتي دو برودكسيون ديتيرميني. بحال مثلا دابا انت عندك مكازا كاريها ب 5000 درهم، دونك انت لا كاباسيتي دو برودكسيون كتصاوب 1000 باغ اكزومبل ارتيكل، يلاه كتكفيك ديك المكازا. الا زدتي من لا برودكسيون تقدر تزيد من لا برودكسيون، تقدر المكازا ما تكفيكش، دونك خصك تقلب على لوي اخر. دونك هذا ريزومي ديال لي شارج فاريابل لي شارج فيكس. هنا نمشيو ان بتي بو نشوفوا هاد لا ميثود اللي هي لا ميثود ديال لو كو فاريابل كيفاش كنديتيرمينيو بها الريزلتا اناليتيك. هاد لا ميثود ديال كو فاريابل كتبازي بزاف
على كنشوفوا لو chiffre d'affaires de l'entreprise كنحيدوا لي كو فاريابل اللي هما لي شارج فاريابل وكنلقاو هامش الربح اللي غنسميوه لا مارج سور كو فاريابل داكوغ ولا سور لي شارج فاريابل نحيدوا لي شارج فيكس وفي الاخر غتشيط لينا لو ريزلتا اناليتيك. واللي عنده باك ايكونومي راه كنا ديك الساعه حنا كنقراو في الباك ايكونومي كيقول لك البروف بريزونتي سكون ابل تي او دي. دونك هذه ريزلتا باردون دونك ريزلتا اناليتيك سي با ديكسبلوطاسيون. علاش؟ لان يقدروا يكون عندنا دي شارج فيكس اللي هما فينانسيير ولا دي شارج فينانسيير. دونك ريزلتا اناليتيك. دونك كنت قلت لكم في اللي عنده باك ايكونومي ولا اللي قرا شويه تعمق شويه في الاناليز فينانسيير راه كنا قرينا هاد الطابلو هذا، يعني هاد لا فورميل هذا كتسمى تي او دي، طابلو ديفيرونسييل ou bien tableau d'exploitation différentielle TOD. دونك البروف ملي كيقول لك بريزونتي تي او دي فيعني خصك تحسب الريزلتا اناليتيك ساشون كو عندك واحد لو شيفر دافير وعندك دي شارج فاريابل وعندك دي شارج فيكس. دونك شيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل كيعطينا لا مارج سوكو فاريابل. وهادو راه كيتحطوا في ليكري. راه دابا البروف كيبقى يحط لك بحال هكا كيجي كيقول لك مثلا ديتيرميني الريزلتا اناليتيك sachant que le chiffre d'affaires de cette entreprise مثلا soit 1 million كيعطيك لي شارج فاريابل كيعطيك لي شارج فيكس. دونك ركزوا معايا مزيان، راه هاد لي شارج فاريابل هنا هما اللي فيهم اش؟ هما اللي كيتقسموا لينا لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت اللي كنا شرحنا فاش في الحصه الفايته وعرفنا الفرق بيناتهم وكنت جاوبت على هاد لا كيستيون في الجروب ديال الواتساب. دونك دو توت فاصون انا والسياسيين راه خدامين على واحد البي دي اف. هادوك الاسئله اللي كنتو سولتونا الحصه الفايته يعني البارح على الكو كومبلي، حنا دابا غادي نحاولوا ما امكن نديروا واحد البي دي اف غادي يكونوا فيه كيسيون ريبونس فيه تقريبا كاع الاسئله اللي يقدر يسولوك عليها على الكو كومبلي. بحال مثلا دابا شنو هي لو كو كومبلي، شنو هو لو كو، شنو هما لا ديفيرونس اونتر لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت، شنو هو الكو داشا، شنو هو الكو دو برودكسيون، شنو هو الكو دو روفيان، يعني تقريبا كاع دوك لي كيسيون اللي كتحطوا حتى في ليكزامان. دونك غنحاول ما امكن نديروا لكم واحد الريزومي على لا بارتي الاولى اللي خدمناها اول باش اللي هي كو كومبلي. ودونك انا دابا راه كنوريكم لا مانيير ولورغانيزاسيون كيفاش تمشي دقه بدقه، ما تبقاوش تكونوا داك لو جونغ ولا دوك لي زيتيديون اللي كيخلط. راه وريتكم دابا لا ميثود كيفاش كتحاول ما امكن. خدمت معكم فيديو ديال كو كومبلي، درنا حصه ديال كيسيون ريبونس. دونك كتحاول ما امكن تشوف لي كيسيون لي بلي بوسيبل انهم يتحطوا وكتخدم اش عاوتاني لا سويت الكور، تخدم عاوتاني كيلكو كيسيون ريبونس. عاد نهار السبت ان شاء الله غنديروا معكم ولا هي الجمعه واقيلا غنديروا معكم واحد ليكستري خوت الاكبر، غنديروا معكم واحد ليكستري ديال ليكزامان ديال مسيو الويداني مسيو اكريس، وغنديروا معكم واحد ليكستري ديال الكونكور. دونك بهذيك الطريقه اللي خدمت معكم دابا انا في الكونتا اناليتيك، هذه الطريقه هذه طبقها على لي زوتر موديول وسير دقه دقه. داكوغ، والله يسر لكم الامور ان شاء الله. وحاولوا تجيبوا الماستر ياك باش نعسوا على بروميير اني ان شاء الله اللي غادي يطلعوا ندير لهم سيرفيونس حتى شي واحد ما ينقل. بون عندنا la marge sur le coût variable est obtenue par la différence entre les chiffres d'affaires et les charges variables. Donc هي راه حطيناها هنايا. Dans le cas où l'activité de l'entreprise concerne plusieurs produits, une marge par produit est calculée. راه peut-être مثلا دابا s'il vous plaît اللي دخل دابا يسد الميكرو ديالو. نواز زكريا سدوا الميكرو تاعكم، اللي عنده في التليفون 11 سدوا الميكرو تاعكم الله يخليكم. بون قلنا راه ممكن انك تحسب لا مارج باغ برودوي، يعني مثلا سيبوزون كون عفاكم الميكرو تاعكم
راه كنقولها لكم في الجروب، كنقول لكم قبل ما تدخلوا سدوا الميكرو. اللي عنده التليفون 11 11 عافاك سد الميكرو تاعك، الله يعطيك الخير. الله يا ربي الله. شداني انا شي بريباراسيون كاع. دونك قلنا دوكا الا كانت لاكتيفيتي دو لونتربريز عندها بليزيور برودوي، راه ممكن اننا نحسبوا لا مارج sur coût variable par produit. مثلا كتصاوب طبالي، كتصاوب كراسه، ainsi de suite. Les charges fixes sont déduites globalement pour déterminer le résultat. donc نحيدوا les charges fixes نلقاو résultat analytique. دونك راه داكشي اللي كيدير دابا البروف هنايا، راه كيعطيكم لا ديتيرميناسيون دو كو فاريابل. راه حط لكم واحد التمرين، هو تمرين بسيط كيشرح فيه لو كالكول ديال هذاك لا مارج. دابا ندوزو للسود رونتابيليتي. جو سيد لا بارول لمسيو ياسين باش يتريتي معكم هاد السود رونتابيليتي. راه سي تري سامبل، داكوغ، شي حاجه اللي هي ساهله. فينك السي ياسين؟ وي وي كنسمعك، كتسمعوني تفضل استاذ، مزيان؟ تفضل دير هادشي. عندي انا باقي دابا واحد لومبيشمون، عندي باقي شي خدمه. ربي ما تفضل دير ليكسبليكاسيون ديال لو ريست. داكور داكور سي واحد. يلا ميرسي بوكو. داكور بارطاجي وي ليكرون. راه درت لك لوتوريزاسيون. داكور، شكرا سي محمد على ليكسبليكاسيون ديال لي ديفيرون لا ميثود ديال لا شارج دو كو فاريابل. دابا ندوزو ان شاء الله لا سيري دو رونتابيليتي. بالنسبه لا سيري دو رونتابيليتي البرانسيب جينيرال ديالها هي واحد لا سيري دو رونتابيليتي ديال لونتربريز هي lorsque le chiffre d'affaires ديال l'entreprise couvre la totalité des charges variables et fixes. يعني l'ensemble ديال les charges ديالها، يعني كنديروا يعني كنلقاو le résultat nul. يعني donc toutes les charges dégagées par l'entreprise، يعني كامل les charges اللي كتسبورتي l'entreprise راه كيساويو لينا الشيفر دافير ديالها، يعني انها لي ريزولتا ديالها كنلقاوها نول. هذا هو بالنسبه للبرانسيب جينيرال ديال لا سيو دو رونتابيليتي. بالنسبه لا calcul ديال la seuil de rentabilité permet de savoir le chiffre d'affaires pour lequel le résultat de l'entreprise est unique. كما قلنا بأن le principe général ديال la seuil de rentabilité هو أن le chiffre d'affaires supportait totalement les charges que soit fixes ou variables ديال l'entreprise، يعني بجوجهم toutes les charges. La deuxième objectif ديال le calcul ديال seuil de rentabilité يعني permet de calculer des bénéfices provisionnels، يعني كنهزو en fonction ديال la variation ديال الشيفر d'affaires ديالنا مثلا au cours ديال لي زاني، كنقولوا يعني كيخلينا نحطوا دي بروفيزيون بحال تقريبا لي بروفيزيون ديال اللي كنحطوا في لا كونترول دي جيستيون، يعني كنحطوا لي بروفيزيون ديال لو فونت. بالنسبه لا ديرنيير اوبجيكتيف ديال لا كالكول la calcul du chiffre d'affaires nécessaire pour atteindre اون بينيفيس ديالها، يعني اننا نديرو ديما لو ماكسيموم، يعني ديما نحطمو الماكسيموم ديال لو شيفر دافير. فاش كنعرفو لا سي دو رونتابيليتي امتى تقريبا كتكون عندنا، راه كيمكننا نتحكمو في لي بروفيزيون ديال لي بينيفيس. كنتمنى تكونوا كتسمعوني حيت عندي ان بروبليم شويه في الكونيكسيون. وي كنسمعوك السي ياسين، غير بالنسبه دابخي هذا داكور. بالنسبه للكالكول ديال لا سول دو رونتابيليتي كما قلنا بان لا سول دو رونتابيليتي بحال قلتي هو فاش كنلقاو لو شيفر دافير كيساوي لا توتاليتي دي شارج، سيتادير كو الريزولتا ديال لونتربريز كتساوي زيرو. يعني بما ان الشيفر دافير ايكال لا توتاليتي دي شارج، وحنا كنعرفوا بان لي شارج ديال لونتربريز فيها دي شارج فاريابل اي دي شارج فيكس. Donc, le chiffre d'affaires égal à les charges variables plus les charges fixes. Oui, مثلا كنديروا واحد موفمون ماتيماتيك كنلقاو بان الشيفر دافير موان لي شارج فاريابل égal à la charge fixe. وهاد لا غولاسيون ديال الشيفر دافير موان لي شارج فاريابل هو اللي تيتسمى لا مارج sur كو فاريابل اللي ديجا محمد اكسبليكاها. دونك في لا سي دو رونتابيليتي
كتلقاو بان لا مارج سيركو فاريابل ايكال ا لو كو في اكس ولا لي شارج فيكس. دونك راهي كاينه تقريبا لا غولاسيون، يعني هاد لا غولاسيون مثلا ممكن ان نديفلوبيوها اكثر. لا سي دو كونطابيليتي سو كالكول ا ترافير دو ميثود، يعني بان عندنا دو ميثود باش نلقاو لا سي دو كونطابيليتي. البروميير غولاسيون هي la série de rentabilité est égale à le chiffre d'affaires fois le coût variable sur la marge sur coût variable. يعني à partir de la relation ديال اللي عندنا ديجا بان ملي كنلقاو لي ريزولطا ايكال 0 دونك راه la marge sur coût variable ايكال لي شارج فيكس. ممكن نديفلوبيو هاد الريلاسيون اللي عندنا. ما عنديش تقريبا بروغرام باش خدام محمد باش نكتب على بي دي اف، مي غنحاول نشرحهم اورالمون. بالنسبه يعني بما ان عندنا لا سي دو رونتابيليتي ايغال الشيفر دافير فوا لو كو فاريابل سور لا مارج سور كو فاريابل، وحنا كنعرفوا بان لا مارج سور كو فاريابل هي لو شيفر دافير او مومون فاش كنلقاو لي ريزولطا نول. يعني في لا سي دو رونتابيليتي ديالنا دونك ملي كنديفلوبيو هاد لا ريلاسيون كنلقاو بان لا سي دو رونتابيليتي ايت ايغال ا لو كو فيكس على واحد تي، وهاد تي كتسمى لو تو دو مارج سور لو كو فاريابل اللي هو لو كو فيكس ولا لي شارج فيكس على لو شيفر دافير ديال لونتربريز. هذا بالنسبه للبروميير ميثود. يعني لا ميثود باش تقريبا باش كنكالكولو يعني بلي جينيرال باش كنلقاو لا سي دو رونتابيليتي كما عندنا في هاد ليكزامبل. يعني عندنا شيفر دافير لي شارج فاريابل ا مارج سور كو فاريابل كنكالكوليوها، عندنا لي ريلاسيون وكنلقاو لو ريزولطا ديالنا وكنعرفوا لا سي دو رونتابيليتي. بالنسبه لي كالكول اريثميتيك راه ديجا شرحنا تقريبا ابارتيغ ديال ديك لا ريلاسيون راه كنلقاو لو مونطون ديال سي دو رونتابيليتي. وبالنسبه للريبريزونطاسيون جيوغرافيك يعني راه بحال قلتي حطينا لي شارج ديالنا. مثلا كاينين مثلا y راه مثلا سون دي شارج فيكس، يعني y1 سون دي شارج فيكس، مي y2 سون دي شارج فاريابل. يعني امتى نلقاو مثلا بان سميتو باردون هاد y2 تقريبا هو مثلا لي شارج فاريابل اللي عندنا، وعندنا لي شيفر يعني اون فونكسيون دو شيفر دافير. يعني فاش كنلقاو الشيفر دافير يعني ايكالا لي شارج فيكس راه كنقولوا بان تقريبا وصلنا لا سي دو رونتابيليتي، يعني ما كنديجاجيو لا بينيفيس لا بيرت. و لا ديرنيير بوين اللي كيتريتا البي دي اف هي لا ديتيرميناسيون ديال لا دات ديال رياليزاسيون دو سي دو رونتابيليتي. ممكن نديروها تري سامبل بواحد لا مانيير تري سامبل، يعني العلاقه الثلاثيه. يعني مثلا الشيفر دافير ديالنا كنحققوه باغ 12 موا. مثلا ملي كنلقاو لو مونطون ديال لا سي دو رونتابيليتي باغ لا ريلاسيون اللي عندنا اللي هي لو كو فيكس على لو تو دو مارج سور كو فاريابل، يعني كنديروا العلاقه الثلاثيه ديالنا. راه شيفر دافير كنوصلوه في 12 موا مي لا سي دو رونتابيليتي وكنحطوا اكس في لي موا، كنديروا العلاقه الثلاثيه وكنخرجوا تري سامبل لا ديوري اللي باغينا حنا. بالنسبه لهادو تقريبا اللي كاين في هذا الكور. هاد بالنسبه لهاد البارتي راه ديجا تري سامبل، يعني ما فيهاش لي نوسيون تري كومبلي. وكن باسي بارول سي محمد الا مازال معنا باش يزيد شي حاجه الا بغيت. سي محمد هذا سي ياسين. محمد كتسمعني؟
ما كنسمع والو سي محمد. دابا كتسمعوني؟ محمد دابا كتسمعوني؟ وي دابا سي بون كنسمعك. وقبل ما كنتوش كتسمعوني واقيلا ياك؟ لا ما كناش نسمعك. فوالا دونك جو ريبيت. بون كيف ديجا قلت لكم داكشي كامل اللي عطى مسيو ياسين غادي نضيف عليه باش نلخصو. بروف ملي كيسولك على ديفينير ولا كيسكو سا فو دير pseudo rentabilité, شنو كتقول ليه؟ pseudo rentabilité c'est un chiffre d'affaires. شحال غادي نبيعو؟ C'est un chiffre d'affaires par lequel l'entreprise dégage ni bénéfice ni perte. Dégage ni bénéfice ni perte. D'accord? يعني شحال غادي نبيعو باش يلاه نرجعو فلوسنا. دونك à ce point راه في واحد لو بوين ديال سو دو رونطابيليتي كنكونوا يلاه رجعنا فلوسنا. يعني في هذا البوين شحال غادي نبيعو؟ يعني الا نزلنا على هاد سو دو رونطابيليتي راه كنكونوا في لا زون دو بيرت، حنا مازال خاسرين. حيت في هاد البوين ديال سو دو رونطابيليتي فوالا لو شيفر دافير، هذا هو لو شيفر دافير. Voilà l'ensemble des charges. هنا عندنا لي شارج. دونك كنبقاو نبيعو حتى كنلحقوا واحد البوان. هاد البوان هادي هي فاش عندنا الريزلتا نول، يعني ما ربحنا ما خسرنا. دونك الا نزلنا على هاد الشيفر دافير فاحنا كنكونوا خاسرين. الا طلعنا على هاد الشيفر دافير فاحنا كنكونوا في لا زون دو غان، كنكونوا ربحنا. دونك باش نريزيميو داكشي اللي ضاف السياسي، دونك راه سو دو رونطابيليتي c'est un chiffre d'affaires. هو نيت شحال خصنا نبيعو فاش كتكون عندي الريزلتا نول. يعني في هاد البوين هادي الا بغيتي تزيد تضيف للبروف غتقول ليه بلي في هاد البوين لونتربريز يلاه كتكوفري لونسومبل دو سي شارج. يعني الشيفر دافير مالو غيكون كيساوي لي شارج فاريابل زائد لي شارج فيكس، وهادو هما لي كيستيون اللي كيكونوا في ليكري. داكوغ دونك بلوس لي شارج فيكس. راه غتلقاو هادي في لي زيكزامان كيقول لكم البروف ضروري هاد الاسئله كيكونوا كيتعاودوا. كيجي كيقول لك اودي سو دو رونطابيليتي اتان دونك le chiffre d'affaires est égal les charges variables زائد les charges fixes. Oui, صحيحة. Le résultat est nul. Oui, صحيحة. La marge sur coût variable est égale les charges fixes. Oui, صحيحة. علاش؟ رجعوا معايا لا فورمول اللي كنت عطيتكم في الأول. هي في هذيك تي او دي. شنو كنا قلنا؟ قلنا شيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل كيساوي لا مارج سكو فاريابل ناقص لي شارج فيكس كيعطينا ريزلتا اللي هي اناليتيك. دونك حنا مثلا الا كنا كنبيعوا 100 درهم ديال الشيفر دافير وكانوا عندنا لي شارج فاريابل 60 درهم، دونك شحال عندنا في لا مارج سور كو فاريابل؟ عندنا 40 درهم.
supposons que les charges fixes 40 درهم. دونك شحال عندنا في الريزلتا؟ نول. دونك اشنو كتلاحظوا من هنايا؟ كتلاحظوا كو لو شيفر دافير اللي هو 100 درهم مالو كيساوي لي شارج فاريابل زائد لي شارج فيكس. يعني يلاه رجعنا فلوسنا اللي هي 60 درهم زائد 40 درهم. دونك اللي نقدروا نخرجوا لي كيسيون دو كور ديال البروف يقدر يسولك بحال هكا، غايقول لك لو سي دو رونتابيليتي اي اتان لورسك لو chiffre d'affaires est égal l'ensemble des charges. Oui, صحيحة. Le chiffre d'affaires est égal les charges variables زائد les charges fixes. Oui, صحيحة. Le chiffre d'affaires plutôt la marge sur coût variable كما قلت لكم قبيله la marge sur coût variable est égal les charges fixes. Oui, حيت الا كانت la marge sur coût variable كتساوي les charges fixes 40 ناقص 40 راه هي زيرو. هي هذه اللي حطيت لكم هنايا. هاي la marge sur coût variable كتساوي les charges fixes. ولا ميثود دو كالكول راه ديجا وراها لكم السياسيين راه كاين هنايا كاين هاد لا فورمول سي دو رونتابيلتي كيساوي لي شيفر دافير فوا لي شارج فاريابل مقسوم على لا مارج سيكو فاريابل و سي دو رونتابيلتي كيساوي لي شارج فيكس مقسوم على لوطو. هاد لوطو هو لا مارج سيكو فاريابل. كيفاش كنخرجوه؟ دونك اون ساريت ا سو بوين. تقريبا هادشي اللي كاين. غادي نزيدو لكم باقي دوطخ اكسبليكاسيون في دوما ان شاء الله. غنشوفوا في الجروب عاوتاني واتساب الا عندكم شي اسئله في لا ميثود ديال كو فاريابل وفي سود رونتابيليتي غدا نسولو نجاوبوا. وعاوتاني غنصاوبوا لكم بي دي اف فيه عاوتاني لي كيسيون ديال الكور كيسيون ريبونس على سود رونتابيليتي وعلى الكو فاريابل. يعني اشنو غيبقى لكم نتوما؟ غيبقى لكم غير تخدموا تميرنات، غير شي تمارين بحال هكا ضرب طليله شويه هكا تردوا الذكريات، حيت ما يمكنش لينا حنا في بريباراسيون ديال الماستر غنبقاو نخدموا معكم التمارين. انا غير كنوريكم لا ميثودولوجي كيفاش تبريباري وصافي. دونك نتوما خدموا تمارين ديالكم. دونك هادشي اللي كاين. يقدر كما قال لكم سياسيين قبيله كيكون بارمي لي كيسيون في ليكري كيقول لك اودي فوقاش غنرجعوا فلوسنا حسبوا لي بليدات. راه ساهل، كاين هاد ليكزومبل هذا تقدر تحسبوا فوالا تحسبوا اون موا بالضبط، تعطي بالضبط لا دات. بحال مثلا دابا لو 26 اكتوبر غنقدروا نرجعوا فلوسنا. دونك راه غير واحد الكالكول اللي هو بسيط. دونك هادشي اللي كاين. ميرسي بوكو يا لا بروشين ان شاء الله. ادوما ان شاء الله. شكرا السياسيين ياك. ميرسي بزاف. ميرسي محمد. ميرسي. شكرا لك.